السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم البنات، اليوم تتمت الجزء الثاني ديال هذا الموديل ديال الكوزا جاكار. فين مثل لكم في الفيديو اللي قبل حتى لهذا القياس هذا بحال هكايا. دابا غادي نكملوا ان شاء الله. هانتوما البنات، من بعد ما كملت القياس ديال الفي ديالي اللي قلت لكم، كنحيدوا داك التنبال اللي درنا من دوك الخيوط، كنحيدو نخلي هذا من بعد غنحيدو، كنجيو كنضربو هاد البلاصه هادي بحال هكا. حد القياس فين خدمنا ضربو هاد الجهه حتى هي، نحاول نقادوها. انا بعض المرات راه تنقطع الفي من الاول قبل ما نخدم. انا وريتكم الطريقه سهله باش تعرفوا القياس. هنا غادي تقطعوا. دابا البنات انا غادي نبل هو الاول ونرجع نكمل معكم تتمه الخدمه. هنا البنات نبلت هاد الطرفين اللي قطعت، دابا طلعت التنبيله. ها هي الكوزه ديالنا. المهم غادي نبداو دابا تاني نخدمو. دابا صافي بقى لنا غير الخدمه ديالنا نخدموها صافي فقط. دابا غادي نطلع بثلاثه الغرز باش كنطلع دائما. كنقلب الخدمه ديالي. دابا ما بقاتش عندي زياده في الجوانب هادو. غادي نخدم كل عمود فوق منه عمود. مثلا نخدم هذا العمود الاول وغنمشي للعمود الثاني نخدم فوق منه عمود. عفوا شي مزيان. صافي دابا غادي نوليو طالعين النيشان، ما كاينش باقي لا زياده لا والو. غادي نخدم في هذا الفراغ جوج اعمده، غندير سلسله، غنفوت العمود الاول الثاني غنضرب في الثالث. دابا غادي نبداو نجمعوا الكوزه ديالنا. غنخدموا هاد الاعمده كل عمود فوق منه عمود. هذا الفراغ هذا غادي نخدم فيه جوج اعمده باش نسترجعوا الاعمده ديالنا كاملين. هذا الوسط ما فيه لا تغيير لا والو، كيبقى غير عمود فوق عمود. تيبقاو لنا جوج اعمده في الاخير ديال هذا الوسط، ماشي في الاخير هنا، كندوي عليه هنا. هما دابا بقاو لي جوج اعمده هادو. غادي ندير سلسله وغنمشي للفراغ نخدم فيه جوج اعمده هكا باش كتجمع الكوزه. ونخدم هاد جوج اعمده اللي في الجنب. هاد الاعمده اللي جوج تيبقاو ديما طالعين جوج اعمده في الجانب. الغرزه الاولى، الثانيه،
الثالثة. كنقلبوا الخدمه ديالنا بحال هكا، وكنعاودو نخدمو تاني كل عمود فوق منه عمود. جوج اعمده في الفراغ، دير سلسله، فوت العمود الاول الثاني نضرب في الثالث، وغادي نخدم تاني كلشي هاد الاعمده اللي في الوسط ديال الكوزه كل عمود فوق منه عمود. والبنات بحال هكا غادي نوصل تاني هنا، غادي نخلي جوج اعمده وغنضرب في هذا الفراغ هذا جوج اعمده. هانتوما البنات من بعد ما خدمت هاد الصف، المهم كيكون الفراغ الاول هنا، الثاني الثالث الرابع الخامس. دابا هنايا غادي نخدم هاد الاعمده في هذا الصف ان شاء الله، فين غنحلو ديك الكوزات الصغار اللي كيجيو في جناب هاد الكبيره. ديال 5 الصفوفه وهذا السادس الا حسبتو من هذيك اللي رجعنا منها في الكوزه هنا من هذا الصف هذا. ثم البنات بقاو ليا جوج اعمده هنا، غادي ندير سلسله وغادي نخدم هنا جوج اعمده في الفراغ، وغادي ندير سلسله وغنخدم هنايا هكا، وغادي نخدم هاد الاعمده اللي في الوسط. كل عمود فوق منه عمود، هذه عمود بحال هكا. هانتوما البنات بقاو جوج اعمده، غندير تاني سلسله وغادي نخدم هنا جوج اعمده في الفراغ، وغندير سلسله وغنفوت العمود الاول الثاني نضرب في الثالث. داكشي اللي خدمت هنا غنخدمو هنايا هكا. دابا حنا غادي نبداو نسدو في الكوزه الكبيره، هذه هي غادا تجمع، وهاد الكوزات الصغار غادي يبداو يتفتحوا لينا بحال هكا. وغنضرب تاني في الثوم 3 الضربات ديال غراز الحشو، جوج 3. كنقلب الثوب ديالي وكنخدم تاني. قلنا جوج اعمده، غندير سلسله وغنخدم هنا جوج اعمده، وغنخدم فوق جوج اعمده كل عمود فوق منه عمود بحال هكا. وغادي نخدم في الفراغ جوج اعمده، ندير سلسله ونخدم في العمود الثالث.
كما كتلاحظوا البنات بان الكوزات الصغار كي غاديين وكيوسعوا، وهاد الكبيره غادا كتجمع. غادي ندير هانتوما البنات. هانتوما البنات ثاني غادي نخدموا هنايا الاعمده ديالنا. شي كيتكرروا هادو، غادي يبقاو لنا جوج اعمده. غادي نخدم هنا جوج اعمده في هذا الفراغ، وغادي نخدم هاد الاعمده هادو. غنخدم في هذا الفراغ جوج اعمده. هانتوما البنات الكوزه ديالنا. دابا غادي ندير سلسله وغنخدم هنايا، وغنخدم نفس الطريقه هنا. جوج سلسله، نخدم جوج هنا، وغادي نخدم هنا الاعمده ديالي. راه باينين البنات، مكاينش ما نحتاجش انني نبقى نشرح. نخدموا هنايا جوج اعمده، وغادي نفوتوا هنا جوج نضربوا في الثالث بحال هكايا. حنا غادي عفوا غادي نضربوا تاني في الثوب شويه. غادي نخدم العمود الاول الثاني، هاد الجوج غادي يبقاو هنا ديما طالعين بهم. نديرو سلسله وغادي نخدم هاد الجوج في الفراغ صافي. الصف اللي من بعدو ان شاء الله راه غادي نسدو فيه هاد الكوزات الصغار. هانتوما راجعين نجمعوهم. نكمل هاد الصف. ثم البنات تاني هنا غادي ندير واحد الفراغ، درت سلسله نحط العمود الاول الثاني نضرب في الثالث. هاد الفراغ غنحتاجوه من بعد ملي غنبغيو نزوقوه. الكوزات الكبار كنديرو فيهم فراغ الوسط، والكوزات الصغار كنديرو فيهم فراغ الوسط باش يسهل عليكم ملي تبغيو تزوقوهم. من هنا جوج اعمده، وندير سلسله وغنفوت هاد جوج اعمده ما نخدمهمش، وغنجي مباشره للفراغ نخدم. ودابا ها هي تسدات لينا هاد الكوزه هادي. هنا نخدمو
واحد جوج ثلاثة أربعة، سلسلة ونجيو نخدمو تاني هنا بحال هكا. ندير سلسلة ونفوت هاد العمود ونخدم، تيبقاو لنا جوج أعمدة في الأخير. غنضربو تاني في الثوب، نعمل هذيك غرزة الحشو الأولى وغرزة الحشو الثانية الثالثة. هانتوما البنات راه ملي كتصلح واخا تيبان لكم دابا شويه مجموعه، راه غتصلح ان شاء الله، غادي ترخف حيت خدمتي مزيره بزاف. هانتوما ولا عندنا فراغنا وفراغنا، دابا غادي نرجعوا وغادي نبداو نسدو في الكوزه ديالنا. غادي نخدموا العمود الاول، غنوريكم على الاولى وصافي. غنحبس الفيديو جاني طويل، غادي نعمر في هذا الفراغ جوج اعمده وغندير سلسله، غنفوت العمود الاول الثاني نضرب في الثالث بحال هكا، نخدم صافي. وغادي نبداو تاني، بدات تحل عندنا الكوزه الكبيره بحال هكا. هاد الاعمده تما الصداع تبارك الله في الزنقه، الدراري كيلعبوا الكره تقدروا تسمعوه في الفيديو. تنديروا سلسله وكنجيو لهاد الفراغ ديال الكوزه نديروا جوج اعمده. هنايا كنخدموا جوج اعمده وندير سلسله ونفوت تاني هادو. دابا هادي البديه ديال الكوزه الكبيره، دابا هاد جوج اعمده لهنا راه البديه ديال هادي تاني. غنحلو تاني وحده كبيره. ونتمنى ان شاء الله الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.